formation graph 7. D'accord. Comment traduire un graph 7 en langage ladder. درنا الفيديو الاول شفنا كيفاش نديرو تراديكسيون اون جينيرال، درنا تمرين تطبيقي، ودابا غادي نشوفو واحد التمرين تطبيقي اللي نشوفو فيه كيفاش كنديرو التراديكسيون غرافة لادر عندما تكون لنا عندنا convergence et divergence en A. المهم على بركة الله، عندنا هذا هو الجراف سيت ديالنا. هذا هو الجراف سيت ديالنا. دونك عندنا واحد ليطاب انيسيال زيرو، عندنا دي سي ايكغيك هنا convergence en A، الاي دايما كتكون فيها جوج خطوطات، الخط الاول والخط الثاني، والاو كتكون فيها غير واحد. دونك عندنا ان فوا نابوي دي سي ايكغيك تخدم لي هاد ليطاب الاولى وليطاب الثالثه او ميم طون. هاد لي زيتاب فيهم واحد مثلا فيران يخرج ليا فيران ا بلس ويخرج لي فيران بي بلس. ملي يوصل ليا الاف سي ان يرجع ليا للفيران الاول ويبقى حابس، ويرجع ليا الفيران ملي يقيس اف سي دو حتى يرجع للفيران الثاني، حتى يرجع للفيران الثاني عاد يمكن وتقاس ليا الاف سي دو عاد يرجع ليا ليطاب انيسيال. دونك مزيان، دابا مزيان غنديرو دابا تراديكسيون نتخداو هاد الجراف هذا واللونغاج لادر. عندنا جوج ديال الميثود، دو ميثود بالسيت والروزيت، وميثود بلي كونتاكتور. بلي كونتاكت كيف ما كنعرفو انا لي زالكتريسي، وانتوما اختاروا اللي ساهله خدموا بها. دونك عندنا ليطاب الاولى شكون اللي اكتيفيها، شكون اللي عطيها السيت. ليطاب الاولى شكون اللي عطيها السيت. كنمشيو ليطاب الاخرى كنشوفوا الاخرين. هنا عندنا الاي، دونك كتخدم خص تكون هذه 1 وتكون هذه 1 وتقاس ليا الفان كورس اف سي 3. هذه يمكن تاكتيفا هاد دي سي، تاكتيفا هاد ليطاب انيسيال. دونك شكون اللي عطيني السيت الاكس 0 تكون اكس 4 فوا اكس 2 فوا سي اف سي 3. دونك مزيان اف سي 3. شكون اللي يدير لي الروزيت؟ اللي غادي يدير لي الروزيت ملي تاكتيفا الاكس 1 والاكس 3 ديريكتومون ليطاب انيسيال ما تبقاش ماكتيف. دونك متفقين، هادي متفقين. وهنا هذه الطريقه الثانيه، يا اما نديروها بهذه الطريقه هذه ولا بهذه الطريقه. دونك اكس 1 هنايا في هذه الحاله كتساوي اكس 4 فوا اكس 2 فوا اكس اف سي 3 هما هادو، وكندير بيناتهم الجمع. وشكون اللي ديزاكتيفيها؟ ديزاكتيفيها اكس 1 بار و اكس 3 بار هنا فوا المانتيا. غير هنايا راه ما كندير لا سيت لا روزيت، كندير واحد الميموار، هذه هي ميموار بوبين وصافي. دونك غنمشيو لليطاب الثانيه اكس 1. اكس 1 شكون اللي اكتيفيها؟ تاكتيفيها قلنا دي سي ايكغيك فوا سي 0 فوا ليطاب 0. دي سي ايكغيك فوا ليطاب 0 شكون يعطيها السيت؟ دي سي ايكغيك فوا ليطاب 0. شكون اللي اي ديزاكتيفيها؟ ليطاب اللي من موراها هي اللي كتساكتيفيها. دونك ليطاب 2 هي اللي ديزاكتيفي لنا ليطاب 1. دونك مزيان، هذه هي ليكواسيون ديال السيت والروزيت. دونك نشوفوا الطريقه الثانيه دي سي ايكغيك فوا اكس 0 بلس اكس 2 بار فوا اكس 1. هذه الطريقه اللي قلنا وفايت شرحتها في الفيديو اللي فات. ودابا غادي نشوفوهم بجوج، غادي نشوفوا بالطريقه والطريقه وانتم اختاروا اللي ساهل. دونك غنمشيو ليطاب 2. شكون اللي تاكتيفيها؟ اللي كنشوف ليطاب 2 غتاكتيفيها ليطاب اللي قبل منها والترانزيسيون اللي قبل منها. دونك تاكتيفيها ليطاب 1 فوا ترانزيسيون اف سي 1 ولا اكتيفيو ليا الاكس 2. شكون اللي ديزاكتيفيها؟ ديريكتومون ليطاب اللي من موراها. شكون ليطاب اللي من موراها؟ شكون اللي من موراها؟ ليطاب 0. متفقين. دونك ليطاب 0 تاكتيفيها الاكس 1 فوا اس سي 1 وديزاكتيفيها الاكس 0. وهنايا كنديروا الجمع، كنخليو غير هادو نجمعوهم. اكس 2 تساوي اكس 1 فوا اس سي 1 بلس اكس 0 بار اكس 2
اوكي. حيت هنا شكون اللي ديزاكتيفي هاد الاكس دو بار، هاد راه كونتاك نورمالمون فيرمي، ملي تيكسيتا ليطاب ديالو تيكسيتا ليطاب زيرو، هذا غيولي فيه زيرو، دونك لا بوبين غادي ديزيكسيتا. غنمشيو ليطاب 3. ليطاب 3 قلنا شكون اللي اكتيفيها، دونك راه كنظن انكم فهمتوا القضيه، وراه هذا الفيديو الثالث راه غتكونوا فاهمين شنو كنقول. ليطاب 3 شكون اللي تاكتيفيها ليطاب اللي قبل منها والترانزيسيون اللي قبل منها اكس 3. دونك مزيان غتاكتيفيها دي سي ايكغيك فوا الاكس 0. دي سي ايكغيك فوا الاكس 0 شكون اللي ديزاكتيفيها ليطاب اللي موراها هي الاكس 4. اكس 3 كتساوي دي سي ايكغيك فوا اكس 4 بلس اكس 4 بار فوا اكس 3. دونك maintenant x4 x4 شكون عطيها 7 شكون عطيها الروزيت. ليطاب اللي قبل منها هي اللي تاكتيفيها، اي شكون اللي قبل من x4 اف سي 2 فوا ليطاب 3 شكون اللي ديزاكتيفيها ليطاب اللي من موراها هي الاكس 0 هي هادي. دونك دابا مزيان اكس 0 والروزيت عطيها لنا اكس 0. دونك باللونغاج اللي نديرو هنايا اكس 4 كتساوي لنا اف سي 2 و اكس 3 و زائد اكس 0 بار و اكس 4. شوفوا الفيديو شحال باش ما يطولش. دابا غادي نشوفو بلي كونتاك. دونك عندنا هاد دونك دابا مزيان هادي بلا سات والروزيت. دونك قلنا ليطاب الاولى شكون اللي تاكتيفيها، قلنا لا تعطيها السات هي الاكس 4 فوا الاكس 2 فوا اف سي 3. متفقين ولا متفقينش؟ ليطاب الاولى شكون تاكتيفيها الاكس 4 فوا الاكس 2 فوا اف سي 3 تعطيها السات، وشكون اللي يدير الروزات الاكس 1 فوا اكس 3. دونك مزيان حتى لحد لهنا واضح. دونك دابا مزيان هادي بوبين سات هادي كنعطيها انفو كنعطيها لامبرسيون كتبقى ميموريزي اكس انفو تكون ليطاب 4 فيها 1 والاكس 2 فيها 1 والاف سي 3 ايكال 1. دونك لا بوبين اكس 0 ايكال 1 هنا سات ليطا ميموريزي. شكون اللي غدير ليها؟ دونك ملي كتخدم ليا هاد دونك بلاتي بلا ما نزربو غنمشيو شكون اللي دير لي الروزات اون فوا تاكتيف تولي ليطاب 1 اكتيف والاكس 3 اكتيف ديريكتومون غادي ديزيكسيتا ليطاب 0. نمشيو ليطاب 1 شكون اللي ديزاكتيفيها شكون اللي تاكتيفيها قلنا كتاكتيفيها دي سي ايكغيك فوا اكس 0 دي سي ايكغيك فوا اكس 0 تعطيها 7. هذه لا ميثود الاولى. شكون اللي دير الروزيت ليطاب اللي موراها هي الاكس 2 هي اللي دير الروزيت. دونك نمشيو ليطاب 2 شكون اللي تاكتيفيها ليطاب اللي قبلها الاكس 1 فوا الاف سي 1 اس 7. شكون اللي ديزاكتيفيها ليطاب اللي موراها ليطاب اللي موراها قلنا هي ليطاب اكس 0 هاد الغراف سيتاكت على الزيرو. نمشيو ليطاب 3 شكون اللي تاكتيفيها دي سي ايكغيك فوا اكس 0 حيت هو اللي قبل منها واللي من موراها هي اللي ديزاكتيفيها الاكس 4. شكون اللي تاكتيفي شكون اللي ديزاكتيفي شكون اللي تاكتيفي الاكس 4 الاف سي 2 فوا الاكس 3 ليطاب 3. شكون اللي ديزاكتيفيها اكس 0 فوا اكس 4. هادي السات هادي لا ميثود بالسات والروزات. دونك دابا درنا يلاه ليكواسيون ديال ليكواسيون اكتيفاسيون ديزاكتيفاسيون ديال لي زيتاب. باقي لنا لي زاكسيون قلنا كنمشي كناخذ داك الكونت مثلا عندي ليطاب 1 فيها مثلا شي اكسيون كنمشي كناخذ الكونتاكت ديال ديك ليطاب وكنديرو اونسيري مع ديك لاكسيون اللي عندي. دونك غنمشي لاكس 1 اكس 1 هي اللي تخدم ليا البي بلس خرج لي مثلا الفيرا انت عندك في الاكس 1 عندك في الاكس
الاكس 1 كتساوي بي بلس كتخرج لك فيرا، والاكس 2 كترجع لك الفيرا، اكس 3 كتخرج لك فيرا، واكس 4 كترجع لك الفيرا. دونك متفقين. متفقين ياك؟ دونك دابا مزيان نمشي لاكس 1 هي اللي تخدم ليا البي بلس، والاكس 2 ناخذ واحد الكونتاكت ديال اكس 2 نورمالمون اوفر هو اللي يخدم ليا البي موان، والاكس 3 نورمالمون اوفر ملي تاكسيتا هاد السورتي هادي، هاد الاكس 3 ما تولي هنا 7 تولي هنا 1 غتخدم ليا الا بلس، وملي تولي هنا الاكس 4 تولي فيها 1 ترجع ليا الفيرا، تاكتيفي ليا هاد لابوبين ترجع ليا الفيرا. دونك هاد الطريقه فهمتوها وكنتمنى يكون الشرح واضح. غنخلي لكم النمره في اللين لتحت واللين ديال الجروب، اللي بغى يستافد راه مرحبا. دابا غادي نشوفوا لا ميثود الثانيه بلي كونتاك. دونك قلنا شنو قلنا هادي جراف هادشي. دونك عندنا الميثود الثانيه هي هادي x0 تاكتيفها الاكس 4 فوا الاكس 2 فوا اف سي 1 بلس اكس 1 بار اكس 3 بار اكس 0 بار. هادو كنجمعوهم ليكواسيون ديال لاكتيفاسيون ديزاكتيفاسيون في نفس الريزون. غنمشيو عندنا هي هادو هو لي كونتاك. هادو التصويره ما واضحاش. هادي دونك دابا مزيان. عندنا شكون اللي تاكتيفي لنا الاكس 0. قلنا اكس 0 اكس 4 فوا الاكس 2 فوا الاكس 3. شكون غادي ديزاكتيفيها؟ يعني ملي تولي لك ليطاب 1 اكتيف والاكس 3 اكتيف، ليطاب 1 والاكس وليطاب 3 وليطاب 1 يوليو اكتيف، شنو غادي دير؟ ديزيكسيتا لك هاد لي كونتاكت نورمالمون فيرمي غادي يوليو اوفر، غادي تحل. دونك هاد لابوبين ما تبقاش ماكسيتيا. اوكي تمام مزيان. هادي كتبان لي الطريقه ساهله، كندير لي كونتاك هنايا وهاديك بلس كنديرها هي الاو، كندير هنايا لي كونتاك ديال اللي يدير لنا ديزاكتيفاسيون و اون بلس مع المانتيان ديال اكس 0. دابا قلنا الثانيه شنو هي؟ الاكس 1 هي دي سي اكغيك فوا اكس 0 بلس اكس 2 باغ فوا اكس 1. الاكس 2 باغ ملي تولي اكتيف ديزاكتيف ليا الاكس 1. متفقين؟ الاكس 2 شنو خصنا لا تاكتيفيها الاكس 1 فوا الاف سي 1 غادي تولي اكتيف. شكون اللي ديزاكتيفيها؟ ديزاكتيفيها الاكس 0 باغ. الاكس 2 شكون اللي ديزاكتيفيها؟ باقينا في الاكس 1. الاكس 1 تاكتيفيها الاكس 0 فوا دي سي اكغيك، ها هي تاكتيفيها. شكون اللي ديزاكتيفيها؟ ديزاكتيفيها الاكس 2. ان فوا تولي هاد ليطاب اكتيف دونك هاد الكونتاك غيولي نورمالمون اوفر. دونك هاد لابوبين تولي ديزيكسيتا ما تبقاش اكسيتي. نهضر المانتي راه في الاول راه كنشاد، ولكن ان فوا كتقطع هنا هاد لابوبين ديزيكسيتا دونك هاد الكونتاك غيولي اوفر. غنمشيو ليطاب 2. شكون اللي تاكتيفيها؟ الاكس 1 تولي كنقول ليطاب اللي قبل منها هي اللي تاكتيفيها. الاكس 1 فوا الاف سي 1 ترانزيسيون هاي تاكتيفات. انا درت لها المانتيه باش تبقى شاده. دونك ان فوا تولي ليطاب اكس 0 اكتيف، اكس 0 تولي اكتيف، شنو غيولي؟ هاد الكونتاك غادي تفتح دونك هاد لافومين غادي ديزيكسيدا. غادي نمشي ليطاب 3. شكون تاكتيفيها؟ ليطاب 3 تاكتيفيها دي سي اكغيك فوا الاكس 0 هاهي كتولي اكتيف. شكون اللي ديزاكتيفيها؟ اكس 4 ليطاب لي من موراها. ان فوا تخدم غادا ديزيكسيتا الكونتاك غادي تفتح هو خدامه. دونك راه كنتمنى الشرح يكون واضح، وانا كنظن ان الدراري راه فاهمين مزيان هادشي اللي كنقول. واي تساؤل خليوه لنا في الديسكريبسيون وخليوه لنا في لي كومونتير. عندنا اف سي 2. شكون تاكتيفي الاكس 4؟ اف سي 2
بلس اكس 3 هي تاكتيفات. شكون ديزاكتيفيه؟ كنقولوا ديزاكتيفيها ليطاب اللي من موراها. اوكي، يعني ليطاب اكس 0 هي اللي ديزاكتيفيها. وهنا المانتيان انا كنقول هاد الفورميل غتجيكم ساهله احسن من السات والروزات، حيت الا بغيتي ديرها في البروغرام غتجيك ساهله. دونك شنو غادي ندير دابا بقاو لي سورتي لي زاكسيون. دابا انا درت غير لي زيتاب، باقي لي زاكسيون. هو هذا لي زاكسيون. شنو كندير؟ كنمشي كناخذ داك الكونتاك ديال ديك ليطاب وكنديرو اونسيري مع لاكسيون. هادي الاكس 1 فيها البي بلس، انا نجيب كونتاك نورمالمون اوفير يخدم لي البي بلس، نجيب كونتاك نورمالمون ديال ليطاب 2 ولا يخدم لي البي موان. كونتاك ديال اكس 3 ملي تيكسيتا يخدم لي البي بلس، ملي تيكسيتا الاكس 4 يخدم لي البي موان. دونك نتمنى الشرح يكون واضح وما كاينش شي غموض، ولكن شي غموض خليه لنا في لي كومونتير نعاودو نشرحو، ماشي مشكل. المهم تفهموا ويكون داكشي مزيان. نتمنى لكم التوفيق، وإلا كنا كنستاهلوا جيم مرحبا، وإلا ما كناش مرحبا. إلا عجبكم المحتوى تفاعلوا معنا، ديروا ابوني، بارطاجيو مع لي زامي ديالكم. كان معكم اخوكم بوش الباشا، والسلام عليكم.